ابنه ديال بهار اللي غتكون في الحضانه. هنا غيجي انيس والياس وميسون وسلطانه باش يطلعوا عليها ويشوفوها، وغتبان لهم باللي بخير. انيس غيكون فرحان بزاف، والياس غيقول ليه ولدي انيس بنتك تبارك الله زوينه، نتمنى تربى في عزك انت وبهار، الله يخليها لكم والله يخليكم ديما مجموعين مع بعضياتكم. من بعد السي الياس غيقول انيس انا غنمشي دابا، خاصني نمشي للفندق اللي انا جالس فيه. غتقول لي سلطانه من الاحسن تمشي مع انيس، الطريق بعيد عليك، خليه يوصلك. انيس غيقول لي صافي انا غادي نوصلك. هنا انيس والياس غادي يمشيو، سلطانه وميسون غيقولوا لي خاصنا نبقاو، حنا خاصنا نبقاو مع البنت باش نشوفوها. سلطانه غتقول لعلاء صافي غير سير، انا وميسون غادي نبقاو هنايا. وفي هذه الاثناء غتجي الممرضة وغتقول لميسون وسلطانه خاصكم تسناوني لتحت، يلا سيروا حتى نتلاقاو. ميسون وسلطانه غادي يخرجوا باش يتسناوها. الممرضة غادي تدخل وغادي تهز البنت وغتصل بشي حد، يعني شي حد غتكون حتى هو خدام معاها، وغتقول لي بلي انا راه هزيت البنت دابا جيب البنت الاخرى. يعني غتهز البنت ديال بهار ديها وغتجيب بنت اخرى اللي غادا تكون ميته.